سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. لو انت بتعمل الحركات دي في الصلاة فانت هبلتك 3 مشكلات دلوقتي لازم تكون عارفهم. اول حاجة هو انك رفعت عينك للسماء من محل السجود، والنبي صلى الله عليه وسلم عليه افضل الصلاة والسلام قال: لينتن اقواما يرفعون ابصارهم الى السماء او ليخطفن الله ابصارهم. يعني ممنوع ان انت ترفع نظرك من محل السجود، تفضل عينك ثابته زي ما هي طول الصلاة. دي اول حاجة. تاني حاجة هو انك رفعت ايدك هيئة الدعاء، وده مش مثبوت عن النبي صلى الله عليه وسلم. اللي مثبوت عن النبي صلى الله عليه وسلم لما كان بيقوم من الركوع كان ظهر ايديه كان بيبقى عند كتفه، يعني تعمل كده. تالت حاجة بقى وهو الدعاء اللي انت قلته، النبي صلى الله عليه وسلم كان بيقول: سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. دعاء بسيط وسهل، ياريت تحفظه عشان هو ده الصحيح. وبس كده. لو تعرف حد بيعمل الحركات دي في الصلاة عرفه علشان تكسب ثواب انك صححت صلاته ويكون ليك وليه الاجر باذن الله. وبس كده. صلوا على النبي.